نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. الله الله مدد مدد الله الله وحده المدد الله الله كريم مدد الله الله وحده المدد يا ربان يا غوثان أعطينا المدد يا ولي يا الله يا حميد يا الله يا محصي يا الله يا مبدئ يا الله يا معيد يا الله يا محيي يا الله. يا بهجة الأرواح هيا هيا فاشرقي بلا إله إلا الله سوف تسعدي. يا مميت يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله يا ماجد يا الله يا واحد يا الله. يا خليلي قول الله وحده في الكثرة لا ترى مسير الله في كل محنتي. يا صمد يا الله يا قادر يا الله يا مقتدر